السلام عليكم، شلون الحجي؟ وعليكم السلام وليدي، حياك الله، تفضل، بمن اخدمك؟ حجي، جايك بموضوع بيني وبينك ويخص رزقك، يعني يخص المطعم. يا وليدي قول، شنو هذا الموضوع؟ اقول لك حجي، اجيك من الاخير، انت مطعمك يشتغل وسمعتك طيبة بين الناس وخير من الله. يا وليدي الحمد لله والشكر، فضل رب العالمين هذا، بس شنو ربط موضوعك بالمطعم وبسمعتي بالناس؟ ما فهمت، وضح لي اكثر. انا اوضح لك حجي من الاخير، انا اي واحد عنده مطعم ما يدفع لي، مطعمه ينسد. ليش وليدي؟ وانت ما تتابع للبلدية لو المن؟ ابو البلدية جاي يدفع لهم ويجون ياخذون حقهم، يعني مال البلدية وغيره، بعد انت شنو تريد؟ تمنيا للما تتابع. حجي، اخر واحد قال انت الما تتابع مطعمه انسد. حجي اسمعني، انا ما اتابع لا البلدية ولا الكائن يكون، بس اقدر اسد المطعم مالتك بثواني. فحجي اسمعني، تدفع لي قسم من المطعم تدفع خير على خير، ما تدفع المطعم مالتك ينسد. يعني هم بمطعمي وتهددني، لا انطيك فلوس لا تسد المطعم، لا انت تابع البلدية لا انت تابع الدولة، اطلع برا يلا، اشوفك شلون سد المطعم، سد المطعم. بعيني حجي بعيني، لا تصير عصبي ولا يهمك، طالع من المطعم بس راح تتندم وعيونك. حسبي الله ونعم الوكيل بيك، صعدت الضغط عندي، تريد من عندي فلوس، لا انت دولة لا انت بلدية، اريد اشوفك شو تسوي. ها حجي خيرك، شو ضايج؟ شحد هذا وياك؟ شحاكاك؟ ماكو شي ماكو شي يا وليدي، ماكو شي، روح على شغلك، كمل شغلك، الله كريم. ان شاء الله ماكو شي حجي، ان شاء الله، بس استراح، لا تحط الضغط عندك، ارتاح. ان شاء الله وليدي ان شاء الله، روح كمل شغلك. السلام عليكم. وعليكم السلام، بشر، ايش قال لك الحجي؟ اعطاك فلوس لو لا؟ والله الحجي قافل، ربع دينار ما ينطي. بعيني، ما دام ما يعطي فلوس، شوف ايش راح اسوي. هسه راح اخابر على الولد وراح يشتغلونه، اذا ما سد المطعم انا فلا جاسم. والله بعد جسوم انت وياه، انا رحت له وقلت له اذا ما تعطينا فلوس سد المطعم، قال سد المطعم وفنكم تسدوه. صدق لو قالوا والما يعرفك ما يثمنك، يدلل الحجي. السلام عليكم، شلونك حبيبي شوقي؟ الحمد لله. اقول لك المطعم اللي قلت لك عليه مال الحجي، ايه رحت له وما طاني فلوس، فشرد من عندك؟ انت البيج مالتك طاق ومعروف، شو تسوي؟ تنزل منشور للحجي للمطعم مالته، وانا راح ادز لك صور مال لحم وهاي السوالف، يعني مثل كل مرة شغلنا تنشره على ابو الحجي يذبح مطاية، واريد اشوفه شلون ما يدفع فلوس، وخلي نسد المطعم مالته اليوم، اريد المطعم كون ينسد. يلا تمام، تدلل الحجي، إلا ما خليك تتوسل بالعالم وما حد يوصلك ولا واحد يخلصك من هاي المصيبة، لا مط فلوس وساكت أحسن لك. حجي الحقنا وشوف المصيبة طاحت على راسنا. شكو وليدي يا مصيبة، خير يا ستار شكو؟ حجي انت نايم ورجليك بالشمس مو بالمطعم. حجي غير البيجات كلها تنشر المطعم مالتنا لحم مال مطاية، ساعة وجتنا الصحة لو الشرطة يذبونا بالسجن، أنا بطلت بعد ما أشتغل. أقف اليد أقف، حسبي الله ونعم الوكيل، هذا أكيد اللي إجا وراد من عند فلوس، طلع إشاعة علي حتى يسد المطعم، خل تجي الصحة وخل تجي البلدية وخل يجون كلهم، خل يشوفون إذا عندنا لحم مطاية، حسبي الله ونعم الوكيل. السلام عليكم حجي، أنت صاحب المطعم؟ هو أنا صاحب المطعم، قول. اتفضل ويانا، انت متهم تبيع لحم مطاير العالم. ادري سيدي فدوى اروح لك، هذا واحد راد من عنده فلوس وابتزني وانا ما دفعت له، ونشر وقام يسقط بالمطعم، غير تجي الصحة البلدية تشوف صدق المطعم بيه لحم مطاير ولا لا. حجي انا مالي شغل، انا ودوني اعتقلك، وانت هناك قل القاضي يطلع لجنة يطلع بلدية، ما يخصنا هذا الموضوع، امشي ويانا حجي. امشي وامرني لله، ما خاف اني ما دام ما مسوي شي.